السلام عليكم الاخوان. اليوم غادي نبداو في الشرح ديال الكور ديال الكونطابيليتي دو سوسيتي اللي كاينه في السيمستر 4. نبداو على بركه الله. البلان اللي غادي نخدمو عليه غادي نشوفو في الاول لانتروداكسيون، واحد لانتروداكسيون جينيرال، ومن بعد غادي نشوفو لي فري دو كونستيتيسيون، نشوفو شنو هما لي فري دو كونستيتيسيون، نشوفو لي تيب لي فري دو كونستيتيسيون، كيفاش نحسبوهم وكيفاش نكونطابيليزيهم في لا كونطابيليتي ديال الشركه. من بعد ندوزو لا سوسكريبسيون دو كابيتال، نعرفو شنو هو لو سوسكريبسيون دو كابيتال وكيفاش كدار لا كونطابيليزاسيون ديالو. من بعد غادي نشوفو لا ليبراسيون، غادي نشوفو لا ليبراسيون بارسيال وغادي نشوفو لا ليبراسيون توتال، غنشوفوهم بجوج. من بعد غادي ندوزو لي كا بارتيكولير اللي كاين فيهم لا فيرسمون افيك روتات، لو فيرسمون انتيسيبي او اكسيونير ديفايون. من بعد نمشيو نشوفو لافيكتاسيون دو ريزولتا، يعني لا ريبارتيسيون دو ريزولتا. الكونطابيليتي دو سوسيتي كتعتمد كذلك لا موديفيكاسيون دو كابيتال اللي فيه لاوغمونطاسيون دو كابيتال ولا لا ديمينيسيون دو كابيتال. ما كاينش في البروغرام، ولكن الا بغيتو نديرو غتمشيو كومونتير وتطلبوه مرحبا بكم، ونديرو واحد البارتي ديال لا موديفيكاسيون دو كابيتال. وكذلك لا كونطابيليتي دو سوسيتي كتهتم ب لا رومونيراسيون دي زورغان دو جيستيون وحوايج اخرين، ماشي غير هادشي اللي كاين في لا كونطابيليتي دو سوسيتي. اللي بغى يقلب ويدير دي ريشيرش باقيين حوايج اخرين. نبداو على بركه الله في الانتروداكسيون، نشوفو ديفينيسيون ديال الشركه. شنو هي التعريف ديال الشركه؟ التعريف اللي غنشوفوه هو واحد التعريف اللي هو جوريديك. En société est un regroupement de deux ou plusieurs personnes réalisent des apports en vue de travailler en ensemble. On partage le résultat, quel que soit perte ou bénéfice. هذه باينه كلكم كتعرفوها، نتوما في اس4 اكيد كتعرفوا هادشي. اشنا هي شركه؟ هي شركه واحد التجمع ديال جوج الاشخاص على الاقل ولا اكثر كيجيبوا دي زابور. اشنا هو لابور؟ لابور هو لا كابيتال اللي جايبو لاسوسي. هذاك الكابيتال اللي جايبو لاسوسي كيتسمى لابور، واللابور ماشي بالضروره فلوس. كاين انواع ديال لي زابور، ممكن يجيب فلوس ممكن يجيب حوايج اخرين. كيجيبوا دي زابور كيخدموا مجموعين، يا اما هما اللي كيسيروا الشركه يا اما كيجيبوا الناس اللي يسيروا لهم الشركه وكيخلصوهم. من بعد في الاخر كيقسموا الريزولتا يمكن تكون بيرت يمكن تكون بينيفيس. غنمشيو نشوفوا لي تيب دي سوسيتي، الانواع ديال لي سوسيتي اللي كاينين لي سوسيتي دي بيرسون، شركات الاشخاص. شركات الاشخاص من كتعطي الاهميه لي بيرسون، ولي زاسوسيي كتختارهم بعنايه، كتختار لي زاسوسيي اللي داير فيهم الثقه، حيت هنا لي زاسوسيي سون سوليدارمون ريسبونسابل. يعني الا ما قدش صاحبك يخلص ممكن الاخر يخلص عليه. و لا ريسبونسابيلتي ايليميتي او زابور، ايليميتي يعني ماشي ليميتي، ايليميتي او زابور. الا وقع مثلا ان الشركه وقع ليها فايت غتسيزاو لك لي بيان ديال لانتربريز وغادي تسيزاو لك لي بيان بيرسونيل ديالك. بالنسبه لي بار سوسيال ني با ليبرمون سيسيبل، ميمكنش تجيو على بار سوسيال بلا موافقه ديال الجميع لي زاسوسيي اللي كاينين معاك. وكاين كذلك دي سوسيتي دي كابيتال، منهم مشهوره فيهم لا سوسيتي انونيم. في لي سوسيتي دي كابيتال الاهميه كتعطى لو كابيتال ماشي لاكسيونير، كتعطى لو كابيتال. هنا بالنسبه لا ريسبونسابيلتي هي واحد لا ريسبونسابيلتي ليميتي او زابور. مثلا في حالة وقعت ليكيداسيون جوديسيير ولا فايت، بالنسبه لي زاسوسي كيتسيد عليهم غير لي بيان ديال لانتربريز، اما لي بيان بيرسونيل ما كيتقاسوش. وبالنسبه لي زاكسيون اللي هما لي بار سوسيال اللي كيتسموا لي بار سوسيال في الحاله ديال لي سوسيتي دي بيرسون، هنا كيتسماو دي زاكسيون. بالنسبه لي زاكسيون ليبرمون سيسيبل، يمكن تبع لي زاكسيون ديالك. وكاينه ما بيناتهم لي سوسيتي ميكس ولا لي سوسيتي ابري اللي هي لي سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي اللي عندها دي كاركتيرستيك ديال لي سوسيتي انونيم ودي كاركتيرستيك ديال لا سوسيتي دي بيرسون. داكشي علاش كتسمى ميكس. هنا غادي نشوفوا واحد الطابلو، هذا الطابلو كومباراتيف دي 3 فورم دي سوسيتي. هنا حاولت نجمع لكم جميع داكشي لي جوريديك في هذا الطابلو. بالنسبه لا سوسيتي نوم كوليكتيف كتمثل لي سوسيتي دي بيرسون، هي واحد لا فورم جوريديك من لي فورم ديال لا سوسيتي دي بيرسون. وبالنسبه للسارل كتمثل لي سوسيتي ميكس، ولا سوسيتي انونيم كتمثل لي سوسيتي
دي كابيتون. بالنسبه للكاليتي دي زاسوسي في لي سوسيتي، في لا سوسيتي نوم كوليكتيف، كلشي لي زاسوسي خاص يكون عندهم واحد الكاليتي دو كوميرسون، تكون عندهم واحد الاهليه ديال التجاره، يقدروا يمارسوا التجاره. اما بالنسبه للسارل ماشي ضروري كوميرسون، ممكن يكونوا نون كوميرسون، وكذلك لا سوسيتي انونيم. بالنسبه لا ريسبونسابيلتي دي اسوسيي، لا ريسبونسابيلتي بالنسبه لا سوسيتي انون كوليكتيف قلنا انا illimité. جميع لي سوسيتي دي بيرسون لا ريسبونسابيلتي فيهم illimité او زابور، يعني لو وقع فايت ممكن يمشي فيه داكشي ديالك كله، غتمشي لانتربريز وغادي يمشيو لي بيان بيرسونيل ديالك. بالنسبه للسارل ولا سوسيتي انونيم ليميتي او زابور، يعني كتحمل المسؤوليه على ليميتي او زابور. انت وقع فايت كيسيزي ليك، كتسيزي لك الشركه ديالك صافي كيحبسوا، كيجيوش يسيزيو لك الدار وسميتو ما كيتسيزاش. بالنسبه للكابيتال مينيموم، الكابيتال مينيموم بالنسبه لي سوسيتي انهم كوليكتيف وصارت با دو مينيموم. بالنسبه لصارت كان عندها واحد المينيموم، ولكن دابا في اللوا الجديد مبقاش عندها مينيموم. بالنسبه للسوسيتي انونيم عندها دي مينيموم، وعلى حسب الحاله ديال لا سوسيتي. الا ما كانتش كوتي اون بورس، يعني ما خدامه، ما كتبيعش وكتشري في لابورس لي زاكسيون ديالها، كيكون عندها لي مينيموم هو 300 الف درهم، 300 الف درهم. ولكن الا كانت كوتي اون بورس، كوتي اون بورس، الكابيتال مينيموم باش تقدر تبدا واحد لا سوسيتي انونيم هو 3 المليون ديال الدرهم. بالنسبه لا سوسكريبسيون دو كابيتال، اشنا هو لا سوسكريبسيون دو كابيتال؟ لا سوسكريبسيون دو كابيتال هو البروميس دابور. اشنا هو لابور؟ لابور هو داك الكابيتال اللي كيجيبو لاسوسي. اشنا هو البروميس دابور؟ في نهار لا كرياسيون لي زاسوسي كيتجمعوا، كيتفقوا كل واحد كيقول غادي نجيب هاد لابار، غادي نجيب هاد لابار، ما كيحطوا والو، ولكن واحد البروميس انهم يجيبوا هادو دي زابور، كتسمى لا سوسكريبسيون دو كابيتال. خاصو يكون انتغرال باش تقدر دير لا كرياسيون دون سوسيتي، خاص لا سوسكريبسيون تكون انتغرال باش تعرفوا الكابيتال ديالكم باش تحطوه في لي ستاتيو. بالنسبه لليبراسيون دو كابيتال هي انتغرال، يعني توتال. انتغرال هي توتال، هي انتغرال بالنسبه للسوسيتي انون كوليكتيف وصار. شنو هي الليبراسيون؟ الليبراسيون هو داك الفيرسمون ايفيكتيف مثلا ديال لارجون. مثلا واحد لاسوسي قال غادي نجيب 100 الف درهم، يعني هو دار واحد البروميس، يعني سوسكريبسيون. من بعد ما كيحط الفلوس في لاكونت ديال البنك، ديال لا بنك ديال لانتربريز، يعني دار لي ليبراسيون، يعني عطاه داك الدين ديالو بحال اللي قلتي ليبيراه، عطاه داكشي اللي عليه، كيتسمى لا ليبراسيون. بالنسبه للسوسيتي انون كوليكتيف وصار خاصو يكون انتغرال. نهار لا كرياسيون كديروا ولا سيسكريبسيون، كتتفقوا، كتسينيو على لي ستاتيو، كتحطوا الفلوس في لا بنك. بالنسبه للسوسيتي انونيم ممكن يكون بارسيال، يعني ممكن يكون جزئي. الدوله كتعطيك واحد الامتياز انك تخلص بارسيلمون. هاد بارسيل عنده شروط، على الاقل خاصك تعطي 25% ديال لو كابيتال سوسكري، على الاقل خاصك تعطي 25% ديال الكابيتال سوسكري. ولو ريست داكشي اللي بقى، يعني بقات واحد 75%، خاصها تعطى في اقل من 3 سنين، خاصها تليبيرا في اقل من 3 سنين. وبالنسبه لهاد لا ليبراسيون بارسيال كدار على لي زابور نيميرير، ماشي جميع الانواع ديال لي زابور، انما لاسوسي الا جاب الفلوس ممكن يدير هاد لا ليبراسيون بارسيال. وبالنسبه الا كاين واحد لاسوسي في لا سوسيتي انونيم وجاب واحد لابور والناتور، خاصو تكون لا ليبراسيون انتغرال. من بعد غادي نشوفوا شنو هو لابور نيميرير وشنو هو لابور الناتور. بالنسبه للناتور دي droits sociaux كيتسموا لي بار سوسيال بالنسبه لي سوسيتي انون كوليكتيف وسارل، وكيتسموا دي زاكسيون بالنسبه لا سوسيتي انونيم. بالنسبه للكاليفيكاسيون دي اسوسي، بالنسبه لا سوسيتي انونيم وسارل كيتسموا اسوسي، وكيتسموا دي زاكسيونير وديسما لي سوسيتي دي كابيتون. لا فالور نومينال مينيمال، اشنا هي لا فالور نومينال؟ لا فالور نومينال هي ديك لا فالور ديال لاكسيون ولا ديال لا بار سوسيال، يعني اي اكسيون شحال القيمه ديالو. الا كنتي كان عندك مثلا 100 اكسيون، شحال القيمه ديال واحد اكسيون باش تعرف القيمه اللي عندك في لانتربريز. هذاك لا فالور نومينال عندها حتى هي واحد المينيموم، يعني ما تقدرش
تلقى واحد لا فالور نومينال ديال لاكسيون ولا ديال لابار سوسيال قل من 100 درهم، على الاقل خاصو يكون 100 درهم من الفوق. بالنسبه للنومبر ديال اسوسيي مينيموم، شحال من شريك خاص يكون معاك باش تقدر تكري واحد لا سوسيتي انون كوليكتيف؟ على الاقل خاصكم تكونوا جوج. بالنسبه لصار جوج، ويعني بالنسبه للحاله ديال لا سوسيتي صار، بالنسبه لصار اسوسي اونيك يقدر لا سوسيتي يديرها بوحدو. بالنسبه لا سوسيتي انونيم خمسة، خاص تكونوا خمسة ديال لي سوسيتي عاد تقدروا تكريو واحد لا سوسيتي انونيم. بالنسبه للاغلبيه ديال الاساتذه كيركزوا على لي سوسيتي انونيم، وانا عطيتكم مهم واحد الطابلو تقدروا تاخذوا السيله ورقه وتقيدوا داكشي اللي غتحتاجوه. ندوزو لي ديفيرون تيب دابور، انواع ديال لي زابور اللي كاينين عندنا ثلاثه الانواع ديال لي زابور. كاين عندنا لي زابور نيميرير، كاين لي زابور اون ناتور، كاين لي زابور اون اندستري. اشنا هما لي زابور نيميرير؟ لي زابور نيميرير هما لارجون. فاش لاسوسي كيجيب لارجون ولا كيجيب شيك، يعني كيجيب فلوس، يعني كيتسمى انه جاب واحد لابور نيميرير. اشنا هي ليبراسيون؟ ليبراسيون سيتادير لا فيرسمون دو سيت سوم دارجون، يعني كيجيب الفلوس كيحطهم في لا بنك ديال لانتربريز، يعني دار لا ليبراسيون ديال لابور نيميرير ديالو. بالنسبه لابور اون ناتور، شنو هو لابور اون ناتور؟ لاسوسي كيجيب لانتربريز دي بيان ممكن يكونوا كوربوريل او انكوربوريل، دي بيان موبل، دي بيان ايموبل، كيجيبهم لانتربريز. هاد لي موبل ولا هاد لي بيان اللي كيجيبوا لاسوسيي ولا لاكسيونير، خاص دار لهم واحد التقييم، الفو لي فالوريزير، يعني خاص دار لهم واحد التقييم. شكون اللي كيدير هاد التقييم؟ هو لو كوميسير او زابور. لو كوميسير او زابور كيدير تقييم لي بيان، كيعطيهم واحد لا فالور، استيمير لور فالور. مثلا واحد لاسوسيي يجيب واحد التيران، هو ممكن يضخم يجيب واحد التيران يقول لك هاد التيران كيسوا 200,000 درهم، وعيني كوميسيون زابور كيدير الخدمه ديالو كيلقى ان هذاك لو تيران كيسوا حاليا في المارشي 100,000 درهم. يعني كدير خاص دير ليها واحد لا فالوريزاسيون باش نقدروا نعطيو ليه واحد القيمه ماليه، واحد لا فالور مونيتير، باش نقدروا نعطيو دي بار سوسيال اللي على حسب هذاك الثمن ديال لابور اللي جاب. من بعد كاين لابور اون اندستري. شنو هو لابور اون اندستري؟ لابور اون اندستري ان لاسوسي كيجيب لي سافوار فير ديالو، كيجيب لي كونيسونس، ممكن تكون ريلاسيونيل. هاد لابور اون اندستري يعني لاسوسي ما كيجيبش الفلوس، ما كيجيبش لي بيان، انما كيجيب بالدماغ ديالو، كيجيب لي سافوار فير ديالو. ولكن هاد لابور اون اندستري ne sont pas acceptés dans les sociétés des capitaux. يعني في لا سوسيتي انونيم ما تقدرش تلقى واحد لاسوسي يجيب واحد لابور اون اندستري، ما مقبولش في لي سوسيتي دي كابيتون، انما seulement dans les sociétés des personnes. من بعد ما شفنا لابور نيميرير، لابور اون ناتور، لابور اون اندستري. ان لابور اون نيميرير هو الفلوس، اون ناتور هما دي بيان، وبالنسبه لابور اون اندستري قلنا هو لو سافوار فير. نمشيو ندوزو نشوفو دي تيب اخرين ديال لي زابور بالنسبه لواحد الكاركتير اخر. هنا كاين عندنا ثلاثه ديال لي زابور. كاين عندنا لي زابور بور اي سامبل، كاين لي زابور ا تيتر اونيرو، وكاين لي زابور ميكس. شنو هو الفرق بيناتهم؟ عندنا لابور بور اي سامبل، لاسوسي كيجيب لاكتيف بوحدو، ما كيجيبش معاه واحد الباسيف. يعني هذاك لاكتيف ماشي غروفي بار اون ايليمون دي باسيف، يعني جايب غير لاكتيف بوحدو. ce sont des transmissions dont au plusieurs éléments d'actifs en société nouvellement constituée. مثلا واحد لاسوسي كيجيب الحوايج ديال لاكتيف لواحد الشركه الله تاسست، سي لو ني با غروفي بار دي éléments de passif، ما جايبش معاه دي éléments ديال الباسيف، جايب غير لاكتيف. كيتسمى انا بور اي سامبل، يا اما كيجيب لابور نيميرير، يا اما لابور اون ناتور، يا اما الا كان لابور اون اندستري مثلا مقبول كيجيبو، ولكن ما كيجيبش معاه الحوايج ديال الباسيف، ما كيجيبش مثلا معاه فورنيسور ولا بحال. بالنسبه لابور اتيتر اونيرو، شنو هو لابور اتيتر اونيرو؟ لاكسيونير ولا لاسوسي كيجيب معاه واحد البيلون فيه لاكتيف فيه الباسيف، يعني فيه لاكتيف وفيه الباسيف. هاد لاكتيف والباسيف الا مثلا بغينا نحسبوا الكابيتال اللي جابو هاد لاسوسي، كيفاش غنحسبوه؟ كنحسبوه بهاد الطريقه. هو لا بنك
زائد لو تيران بلوس لو فون دو كوميرس، وكنقصو منو لو فورنيسور. علاش كنقصو لو فورنيسور؟ حيت الا جبتي هاد الفورنيسور للشركه الجديده، شكون اللي غيخلص هاد الفورنيسور؟ واش غتخلصو الشركه القديمه ديالك ولا تخلصو الشركه اللي يلاه تكريات؟ هي الشركه الجديده اللي غتخلصو. يعني الا كانت غتخلصو خاص تنقصو، حيت هي اللي غتحمل الخلاص ديال الفورنيسور ديالك. داكشي علاش كيتسمى لي زابور ا تيتر اونيرو. وكاينين عندنا لي زابور ميكس. اشنا هو لابور ميكس؟ لابور ميكس كاين دي زاكسيون كيجيبوا لاكتيف، ومع دي زاسوسي اخرين كيجيبوا لاكتيف مع الباسيف. يعني كاين دي زاسوسي جايبين لابور بوري سامبل، وكاين دي زاكسيون دي زاكسيونير جايبين دي زابور ا تيتر اونيرو. يعني هنا كيتسمى واحد لابور ميكس. Ce sont des apports comprenant des apports purs et simples et des apports à titre onéreux. هنا في لابور ميكس بعض المرات الطلبه كيتخربقوا. علاش؟ كيقول لك هنا كاين الباسيف، كاين فورنيسور، كاين عندنا هنا فورنيسور. الا كاين هنا فورنيسور يعني راه ابور ا تيتر اونيرو، حيت كاين فورنيسور. وان الفرق هنا كنهضروا على واحد لاسوسي بوحدو. هاد لاسوسي مثلا جايب واحد لابور بور ا تيتر اونيرو، حيت معاه باسيف، حيت معاه فورنيسور. وإن هنا كاين واحد لاسوسي جايب لاكتيف بوحدو، وكاين واحد لاسوسي اخر جايب الاكتيف ومعاه الباسيف. يعني كيتسمى ابور لي زابور ميكست. كنتمنى انكم فهمتوا هاد لانتروداكسيون اللي شفنا فيها لي نوسيون دو باز، اللي تقدروا تستعملوهم ان شاء الله في لي زيكزارسيس اللي جايين. البارتي الاولى سالات. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. الا استفدتوا من هذا الفيديو بارطاجيوه مع اصحابكم باش كلشي يستافد. وما تنساش دير ابوني لاشين ودير جيم الفيديو الى عجبك. الله يعاونكم ان شاء الله حتى البارتي الجايه.